حبيبي علاوي جيب الاطفال. نقول يا الله وبسم الله نفتح السيارة، ودي ودي وتعال يلا. الفكرة اليوم كلش مختلفة. يا براحتكم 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 براحتكم. تبريد يلوح كم؟ يا الله راح نتوكل. يا ولد وصلنا، جاهزين؟ جاهزين؟ تعالوا تعالوا حبيبي تعالوا يلا. كم موجودين؟ يلا على كيفكم وقعدوا على كيفكم يلا. شبعتوا؟ جاهزين؟ يلا قوموا. هذا صاحب المطعم مشكور ما قصرت. والله خلينا نحسبكم، خلينا نتاكد من العدد. واحد اثنين. راح نروح للشغله الثانية.